نزلت المرة؟ ليه ما نزلت فتحت لي؟ لك انت حمار شي؟ لا ما ليش عم تلعب؟ انت حيوان، لك انت رجعت. لك يا جحش كنت تعال من جحش يا زلمة. خلاص. يلا يا عم. ما طش انا. خلاص. لا مش قد لك عم تضرب شعرك جحش. العب يا جحش. انت لا انت جحش، ابن جحش. العب. ما بيعرفوا يلعبوا يا زلمة. لك جحش والله جحش ورب الكعبة جحش. شيل شيل شيل. لك يا حمار الحق عليك، انت لازم تاخذهم. يلا نزل يلا. مش قد حمار. لا خراي في وجهك عشان قدك حمار. العب يا حيوان، العب. العب يا جحش، انت خلاص خليك على جنب. ما بصير يا جحش. ما بصير. انت حيوان، ايش عرفك؟ العب ما العب. بيعرفوا يلعبوا. يا ابن الجحش نزل. يا جحش. لونك يا جحش. العب. ابني ابني. ايه بابا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم ابني. الله يرضى عليكم، شو عم تساوي؟ لا والله كان في عم مسبح، كذا مسبح. الله يرضى عليكم، منيح، برافو. عم تسحبوا ورد يعني؟ ايوه يا حجي. منيح منيح منيح، موفقين ان شاء الله. الله يرضى عليكم. ها ابني هيك هيك رفقه بيضوا الوجه يعني. ايه الحمد لله بابا. هيك دايما بدي اياك رفقاتك يكونوا ها هيك. ايه طبعا. اتقياء، خافوا الله. طبعا بابا. ماشي؟ ماشي. هيك رفقاتك بدي اياهم دايما. ماشي الحمد لله، الحمد لله رفقاتي كلهم. الحمد لله، الله يرضى عليكم. يلا كملوا ما دقلكاكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله علينا يا عمو، مع السلامة. هدول كانوا بالارض، يلا بالاخر. يا جحش. يا جحش. يا حمار. يا جحش. لك كان دورك.